شنو معنى شيعي؟ من المشايعة، يعني المتابعة، أن تكون على نهج، على خطاه. نعم، مو ناس تبوق باسم الحسين، ما يصير. مو ناس تبوق باسم علي بن ابي طالب. وين الانصاف؟ وين العدالة؟ قد ودعنا العدالة. الأمة مو الشيعة، لا، لأن علي للعالم كله. الأمة ودعت العدالة حينما أغمض علي بن أبي طالب عيناه من الدنيا. نعم، أعطى كل ذي حق حقه، كل من انطى استحقاقه. ليش هذا المنطق السائد اليوم عندنا بالشارع؟ افعل ما تشاء. لا، ماكو افعل ما تشاء، افعل ما تشاء بشرطها وشروطها. نعم، والإمام يقول لهم وأنا من شروطها. نعم، الصلاة بشرطها وشروطها، الحج بشرطه وشروطه، الذهاب إلى الحسين بشرطه وشروطه. نعم، لما تروح إلى الإمام الحسين ايش تاخذ؟ جيب دهينة وتجي تاخذ شحنة منين؟ من صاحب القبر. شحنة بيمن؟ بالأخلاق، بالسماحة، بالعطف، مو على أولادك، على زوجتك، على جارك، مو تجيب شحنة، لأن صاحب القبر عبارة عن عطاء. هيك فهم الحسين، فهم صح مو خطأ، لأن صاحب القبر صاحب مشعل للهداية والاقتداء. تاخذ قطعة من شحنة كربلاء، ايش بيها القطعة؟ بها أخلاق، وبها تريث، بها تأني، بها سماحة، بها كرم، كل شيء بيها، كل الصفات الإلهية تجسدت وين؟ عند الحسين بن علي. هذا الحسين اللي نفهمه. والله هي مسؤولية وثقيلة. على قولة الشيخ الوائل رحمة الله عليه، يقول أبيع خيار ولا هالعمامة؟ قال له لا ليش؟ قال لهم مسؤولية. والله أبيع خيار ولا هالعمامة، مسؤولية، فيجب أن تؤدي الرسالة بما هي.